السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم مشروع هايل ب skaï anti-fuite. هكذا نحتاجو غير نص متر، نحتاجو skaï، شوية les chutes تاع بقايا تاع دراوات، نسحقو ال biais فيه 4 سنتيمتر في العرض، دونتيل، المقاس وكاع. يلا نبداو، بسم الله. نوريكم في الورقة. شوفوا هنا في الورقة، كما راكم تشوفوا، الورقة هذه هي نص متر تاع skaï anti-fuite، هكا يعني مانع للتسرب، مانع المياه. voilà، نص متر هي فيه متر و50 على 46. واش ندير؟ نروح نقسمها على ثلاثة، يعني ثلاثة طابليات راح نديرو. نص متر ديري ثلاثة طابليات. نص متر انايا شريتها ب15,000، 30,000 المتر، هكا 15,000 المتر، هذا ما كان. و le biais 2005، تسحقي متر ونص ومتر ونص، هذا تسحقي نقول لكم شحال، يعني هكذا يجوك ثلاثة طابليات. voilà، هكذاك قولي هكذا تخسري 20,000، 20,000، ديري مشروع مربح جدا. هام ليك ثلاثة اللي قلت لكم كيما وريتكم في الورقة، تطوي skaï anti-fuite على ثلاثة وتقطعيهم، ودوك نقول لكم شحال قياس فيهم. الله يبارك، تجي طابليه تاع النص وافيه وكبيره. وكي تحبي ديري زوج طابليات، وحده طويلة وحده قصيره، يجوك زوج هكذا. درك هنا نحسب معاكم. voilà، هنا في العرض عندكم 57 سنتيمتر، الله يبارك عريضه. voilà، وحده رقيقه تدور عليها الطابليه. وفي الطول عندنا الطول كيما راكم تشوفوا 46 سنتيمتر. صافي، دركا هنا عندنا ثلاثة. نروحو نبداو موديل الاولاني. موديل الاولاني واش نحتاجو؟ شوفوا، نحتاجو هاوليك skaï، نجيبو هذاك المقص المسنن. هاوليك المقص المسنن، شريتو 80,000، 80,000، وكل منطقة شحال يسوى. هكذا ها طويت هكذا skaï، درت 20 على 20، وديري forme تاع زعما قلب من الفوق مدور، يعني c'est pas la peine نوريلك parce que كل وحده كيفاش تحب دير الجيب تاعها، la poche، كاين تحبها carré، مستطيله، مربعه، قلب، مدوره، كيما تحبي. OK، واش نديرو؟ نروحو نعطي لكم شحال لازم وضعية تاع les poches، هذوك الجيوب. نعطيكم القياس شحال من الفوق لتحت: 19 سنتيمتر، وديري نقطه. من جهة تاع الجناب 7 سنتيمتر. واش ديري؟ 7 سنتيمتر من الطرف، ومن الفوق للتحت، من la taille للتحت، الخصر للتحت 19 سنتيمتر، و placez la poche تاعكم هكذا. انا عطيت لكم التفاصيل، يعني هادو قياسات مضمونه 100%، يعني مقاسات تاع الصح. voilà، هذا مش مشروع مربح جدا. من بعد نقول لكم شحال تبيعوا الوحده. الله يبارك، فيه دراهم كبار. 15,000 تخسري 20,000، تشري دونتيل ولا واسمو 20,000، 20,000 ديري مشروع تبداي به. voilà، راني خيطت كاع 8 مليمتر. راني دركا نروح نجيب هذاك le biais. le biais تاعنا فيه 4 سنتيمتر، خلينا نحب العريض. شوفوا كاش نديرو، نروحو نخيطو هذاك 0.50 مع ال skaï anti-fuite، نخيطوه وين درت les épingles، تخيطو صاير داير تاع الطابليه تاعكم. voilà، يعني المبتدئات لازم ديروا les épingles وبعد ديروا point bâti وتروحوا تخيطوا بالماشينه. نروحو ندورو le biais تاعنا هكذا ونخيطو 8 مليمتر كاع le tour sur piqûre، يعني خياطة تجميليه. وفي الاخير الطابليه تاعنا، bon مازال، سمحوا لي، دركا نروحو نديرو رسمو الحزام. انا الحزام درت فيه قولي متر و80، قريب 2 مترات. هايليك هنا متر و50. voilà، متر و80. voilà، دركا فيها متر و80 كيما قلت لكم. نروحو نديرو point de repère، نديرو نص. voilà، في la taille نعينو بال cranteur النصف تاع الخصر، من بعد نجيبو نص تاع الحزام. voilà، في النص نروحو نخيطوه. نديرو les épingles كيما قلت لكم، دائما تستعينوا ب les épingles هكذا باش ما يهرب لكمش القماش، toujours لازم ديروه. Voilà، نروحو نخيطو كامل كيما درنا les côtés، نخيطوه بعد نقلبوه ونزيدو نخيطو sur piqûre. تجي كيما هادي، هايليك خياطة تجي نقية ما شاء الله. Voilà الطابلية تاعنا، شوفوها كيفاش ولات، الله يبارك. هذه هي الطابلية. شوفوا هذا موديل الاول، انا ندير لكم غير deux modèles، troisième ساهل هكذا. Deuxième modèle، يعني بنص متر ديري deux modèles. اخر عيطة. شوفوا واش نسحقو. نحتاجو هاوليك skaï anti-fuite 46/57، شوية دونتيل اللي عندك، شوية قماش تاع دراوات، و متر ونص تاع الحزام. Voilà، 46/57، نديرو en deux، نعينو الوسط في la taille ولتحت نروحو نقطعوه. هاوليك الجهة التحتانية. Voilà، تروحو ديرو الدائرة تاعكم باش تجي الطابلية مدورة. تحبوها carré خلوها carré، نتوما حسبو 10 10 وديرو هذاك le demi-cercle. Voilà، هاي الطابلية، شوفو كيفاش جات. نجيبو هذاك قماش تاع دراوات، هاوليك نجيبوه. Voilà، دوكا القماش هذاك، هاوليك هذاك تاع دراوات. Voilà، 44 في العرض ولا في الطول 36 سنتيمتر او 35. هاوليك 44 35، نعينو الوسط تاعها ونديروها مدورة كيما الطابلية. نعينو الوسط تاعها ونجيبو الدونتيل. هاوليك كيفاش ندير انا في الوجه. شوفوا في الوجه تاع القماش، في الوجه تاعو، شوفوا في الوجه نروح ندير un pli. دوك تشوفوا، نوريلكم. Voilà، شوفوا في الوجه تاع القماش نروح نديرها 0,50، رققوها على 0,50 ولا 8 مليمتر على 8 مليمتر هكذا، فهمتوا؟ ومن بعد نروح نحط الدونتيل من الفوق هكذا، نخيطها ساير داير، من بعد نقلبها وندير sur piqûre هكا تجي. شوفوا ما عليك، شوفوا شحال نقيه. الخدمة نقية هي اللي تجيب لك الزبونات. Voilà، نديرو لها les épingles. دوكا نجيبو la poche تاعنا، حبيت ندير لها une poche. هايليك la poche تاعنا 20 على 26 سنتيمتر. Voilà، هايليك واش نديرو. Bon، الحاجة الاولى نروحو نديرو الجهة الفوقانيه، نديرو لها رفه هكا تاع سنتيمتر، نحبطو ب7 سنتيمتر ولا 8. نروحو قبل نخيطوها، شوفو نروحو نخيطو الجهة الفوقانية تاع la poche هكذا سنتيمتر. Voilà، نخيطوها هي الاولى، من بعد نحطوها ونقيسو le centre تاع الطابلية. Voilà، نحطوها في الوسط ونديرو لها dentelle. Voilà، كيما درنا من الاول، la même chose، كل واحد كيفاش يحب يشبح الطابلية. Voilà، هاي la poche تاعنا شحال شابة، الله يبارك. Voilà، بانت ما شاء الله. دركا نروحو نطلعوها هكذا، نديرو لها les épingles ونجيبو الحزام تاعنا كيما الاولانية. Voilà، جات تهبل ما شاء الله. ونجيبو الحزام تاعنا ونديرو الوسط فيه 4 سنتيمتر في العرض ونحطو الحزام في الطابلية. Voilà، نعينو الوسط. Voilà، نديرو بيدنا bien باش تبان الطوية. Voilà، نروحو نخيطو في la taille كيما درنا طابلية الاولانية، ندورو نديرو surpiqûre والطابلية تاعنا راهي واجدة. Voilà، دمتم في رعاية الله. هذا هو الطابليات اللي خيطناهم. شوفوا في الاخير الطابلية الاولى ما شاء الله بالجيب، برك الصورة ما عطاتش حقها، جا شباب. وهنا ب les poches. Voilà، وهاي la troisième، هاي la troisième درت لها la poche beige بالقماش تاع دراوات. هامليك انايا نبيعهم 25 mille الوحدة. شتي خسرتي 20 mille، خسرتي 20 mille وتربحي 50، تربحي 75,000. والله فيها فايدة. دمتم في رعاية الله، مع السلامة.